أنا عندي كتير باربيات بالبيت، بس تعالي وصليني. Stop. مرحبا يا شرطي. يا عم الشرطي طلعني، والله ما بقى عيدها. لا ما رح طلعك، رح خليك هون كمان. اها عم الشرطي شوف هذا العصفور ما اكبره. وينه؟ بس انا ماني شايف غير سما. يا عم الشرطي طار طار، خلص راح. Okay. عم الشرطي ترانا هون. Yes يا ربي هرب، خليني اروح دور عليه. يا الله لازم اتحمم، عم حكوك. حدا بيترك بسكليته بالطريق؟ ايه يلا باخدها انا، احسن ما يجي حرامي تاني ويسرقها. تعالوا ice cream ice cream، يلا تعالوا تعالوا ice cream ice cream. يا الله كتير جوعان. محل ice cream، خليني اروح اخذ ice cream. Yes. يلا تعالوا تعالوا ice cream ice cream، يلا تعالوا تعالوا ice cream ice cream، عندي كل ال ice cream يلي بتحبوها. تعالوا تعالوا ice cream ice cream، عندي كل الطعمات. يلا تعالوا تعالوا ice cream ice cream، يلا تعالوا تعالوا ice cream. يا حرامي انا بفرجيك، تعال لهون. اخذت لي ال ice cream. الو شرطة الاطفال. تليفوني عم يرن، خلينا نشوف مين. الو ايه معكم شرطة الاطفال، خير شو صاير معكم؟ في حرامي اجى سرق لي ال ice cream تبعي وانا خايف يرجع يسرقني. سرق لك كمان ال ice cream؟ Okay ماشي رح دور عليه. رح يجنني هالحرامي. Bye bye. هلا بتكمش الشرطة. كثير طيبة ال ice cream. محل ice cream، خليني اروح اشتري من عنده ice cream. يلا تعالوا تعالوا ice cream ice cream. مرحبا يا ابني. اهلين يا حجة، شو حابة تشتري؟ يا ابني الله يرضى عليك اعطيني ice cream على الشوكولا. ايه تكرمي يا حجة، تفضلي. شكرا يا ابني. لك امسك محسن طالع لك المصاري. حاضر يا حجة. تفضل يا ابني. شكرا. عفوا. تفضلي. شكرا. عفوا. Bye bye. Bye bye. طيبة ال ice cream بس خايفة تخرب لي الريجيم تبعي. Yes جمعت مصاري. كثير طيبة ال ice cream، ضحكت عليه للولد واخذت ال ice cream. ها ها ها. إيه شو هالشارع اللي ما فيه حدا؟ وين راحت العالم؟ اوه اجت الختيارة باينتها غنية. والله باينتها هالختيارة غنية، خليني اروح اخذ للشنطة. خلصتي؟ لك الله يخرب بيتك، وين سرقت لي الشنطة؟ الشنطة فيها كتير مصاري. اخ يا راسي، اخ يا راسي، ارتفع ضغطي، ارتفع ضغطي، اخ يا راسي. ها ها ها، اخذت لها الشنطة. اخ يا راسي، اخ يا راسي، خليني دق للشرطة. اوه نسيت تليفوني بالشنطة. اخ يا راسي، اخ يا راسي. في ختيارة بدها مساعدة، خليني اروح ساعدها. اخ يا راسي، اخ يا راسي. مرحبا يا حجة. اهلين يا ابني. شوفي شوفي ليش عم تعيطي؟ يا شرطي في حرامي سرق الشنطة تبعي، يخرب بيته شو سريع، ما قدرت لحقه. شو؟ في حرامي سرق لك الشنطة تبعك؟ قولي لي يا حجة شو لون الشنطة تبعك؟ الشنطة تبعي لونها زرقاء، الله يوفقك لحقه. لون الشنطة تبعك زرقاء؟ okay ماشي، أنا رح أدور عليه وأكمشه. شكرا كثير يا ابني. عفوا، bye bye. Bye bye. هلا الشرطي بكمشه للحرامي. امشي يا بسكليتة امشي. يا الله خربت، هلا وقتك. أمري يا الله، خليني بس شوف شو في بالشنطة. Wow ذهب مصاري، رح صير غني. خليني اروح العب بالجنينة. لا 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 لا. Wow مرجوحة كتير حلوة، خليني اروح العب فيها. لا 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 لا. Wow كتير حلوة. Wow. لك ايه شو هالحكي هي، ما كنت اخلص منها. الليلة كتير حلوة، غنوا سادة حلوة، حنضوي لك شمعة ونغني لك غنوة. الليلة كتير حلوة، غنوا سادة حلوة، حنضوي لك شمعة ونغني لك غنوة. الله كتير عم حكوك. Wow والله مغيرين الجنينة. اخذ هذا البيت لعندي على البيت. لا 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 ما حبيت لونه. اخذ هي طالعة يا نازلة. بس بدي حرامي تاني يلعب معي، مو ظابطة. طيب اخذ هي الزحليطة. لك شو الزحليطة؟ انا صرت كبير. Wow في بنت قاعدة هنيك على المرجوحة، باينتها كتير غنية. احسن شي اخطفها واطلب من اهلها مصاري. بس كيف بدي اخطفها بهذا اللبس؟ والله بس قرب عليها بتولول. خليني اتنكر. خليني اروح اخطفها. مرحبا يا بنتي. اهلا يا حجي، كيف بقدر ساعدك؟ يا بنتي ممكن تمسكيني ايدي توصليني على البيت وتقطعيني الشارع؟ بس ماما وبابا قالوا لي ما اروح مع حدا غريب. انا عمري 80 سنة، ما رح اعمل لك شي، بس ساعديني. انا اسفة كثير يا حاج، بس اهلي نبهوني ما امشي مع حدا. يا بنتي اذا رحتي ساعدتيني بشتري لك ايس كريم على الطريق. ما بحب الايس كريم، بكسروا لي اسناني. يا بنتي اذا رحتي وصلتيني بعطيكي هي اللعبة كتير حلوة. يا جدو والله ما فيني وصلك، ماما وبابا قالوا لي ما اروح مع حدا. يا بنتي بعطيكي هي الباربية، انا عندي كتير باربيات بالبيت، بس تعالي وصليني. تعطيني الباربية؟ ايه اكيد بوصلك، اعطيني الباربية. خدي يا بنتي. هات جدو ايدك لوصلك. بعيد لسه البيت يا جدو؟ لا لا يا بنتي وصلنا ليك هونيك. يا ربي ما عم لاقي للحرامي، احسن شي عامل حاجز على الطريق. يا مصيبتي الشرطة. في شي يا جدو؟ لا لا ما في شي. Stop. مرحبا يا شرطي، خير شو في؟ ليش مسكرين الطريق؟ اهلين يا حجي، نحن عم ندور على حرامي خطير، هو هربان من السجن، شفتوا لنا يا شي؟ لا يا عم شرطي، انا ما شفت حدا. وانت يا حج شفت شي حرامي؟ وانا كمان يا شرطي ما شفت حدا. Okay نحن بنعتذر، فيكم تمرقوا. شكرا يا شرطي. عفوا، bye bye. Bye bye. الشنطة تبعي لونها زرقاء، الله يوفقك لحقه. تذكرت، وقفوا عنكم. خير شو في يا شرطي؟ تعالوا عندي بسرعة انت وياها. شو في يا شرطي؟ هاي الشنطة من وين جايبها؟ هي الشنطة تبعي، ليش عم تسأل يا شرطي؟ إيه هات لشوف. عم تقلي هاي الشنطة تبعك لكن. اوه شو طلعت انت الحرامي؟ مد ايديك لشوف. بعتذر يا شرطي. هاد انت الحرامي؟ مد ايديك لشوف، عامل لي فيها اختيار؟ مد الثاني. وقف على جنب. وانت كمان ما بصير تروحي غير مع بابا وماما، ما بصير تروحي مع حدا غريب. اسا عم شرطي، انا كنت مفكرته ختيار كبير، ما كنت بعرف انه هو حرامي. بسرعة روحي على بيتك مشان ما يسألوا عنك اهلك. okay عم شرطي، شكرا كثير. عفوا، bye bye. Bye bye. يلا امشي بسرعة. الله ستر، كان رح يخطفني. واقف هون. هدول الاواعي مو لابقي لك، استناني شوي. انت هدول الاواعي بيلبقوا لك. طلعوني، ما بقى عيدها. انا كنت عم العب معها للبنت، معقول انا اخطفها؟ يا عم الشرطي انتو على طول بتظلموني، طلعوني، ما بقى عيدها. لا تنسوا تعملوا like، انا بحبكم كثير. Bye bye.